لا تقلوا لي وصلنا الغاضرية، أنا عارف إخواني من عطري. لا تقلوا لي وصلنا الغاضرية، أنا عارف إخواني من عطر الزكية. لا حد يدليني بيهم، قلبي ياخذني عليهم. لا حد يدليني بيهم، قلبي ياخذني عليهم. اخوتي اخوتي اخوتي. لا تقلوا الطم. انا عارف اخواني من عطر الزكية. بعد بعد بعد. يدليني، لا حد يدليني بي، قلبي ياخذني، قلبي ياخذني عليهم. اخوتي. اسمع زينب شو تسولف، شو تقول؟ ذول اخوتي، ذول اخوتي من بعيد قبورهم صاحت علي، والله حيرة، والله حيرة، أركض العباس لو الحسين أخي، وين أضمهن، وين أضمهن عنهم جفوفي الزريق وجروح دي. ويا خواتي، يا خواتي، لحد تقلهم رجعنا بلا رقية، لحد تقلهم رجعنا بلا رقية. شوف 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 شو توصل النسوان، تقلهم كون يمهم ما نبين لهم تعبنا، وابو فاضل لا حد تقل له انضربنا، طاري ما جيبي شمرهم وعالخرايب ما اقلهم. اخوتي اخوتي. هسه كلكم جايين تواسون زينب، جاي تتلقون زينب، يلا شلون جواب وشلون دمعه هالليله؟ لا تقلوا لي وصلنا الغاضرين، انا اعرف اخواني، انا اعرف اخواني من عطر الزكية. لا تقلوا لي وصلنا الغاضرين. انت رادود بعد، اي من عطر الزكية. لا حد يدليني، لا حد يدليني بي، قلبي ياخذني عليهم. اخوتي. شاعرها الموفق علي عويز الشويلي. يا قلبي، يا قلبي، رجعت الروس المناحرها فجيعة، حسين صعبة، حسين صعبة، بدرجع راسني الرقبة القطيعة، بعين شفته شفتي الهسه سهم مثلث بمنحر رضيعه، ومن كفيلي راح ادور جفوف ضاعين عالشريعه. يا قمرنا كثر بك الخناجر. هواي من طولك خذت خويا الحوافر. انا لو ماشي معطركم وتيهتكم ما عرفتكم اخوتي اخوتي. لا تقلولي لا تقلوني وصلنا الغاضرية، اويلا انا عارف اخواني من عطر الزكي. لا تقلولي وينك لحد يخليني بيهم قلبي ياخذني عليه. اخو ايش مريدك ايش مريدك يا بعد. كل بناتي كل بناتي وحدة وحدة اجساد اهلهن شوفتهن، وما يجيبن ما يجيبن طاري عن ديوان ومية حلفتهن، وخاف أذي اخواني مو كل السواليف سولفتهن، اخواني مو كل السوالف سولفتهن، وما يبيدي ما يبيدي جايبه وكل المناحر شربيته، جايبه وكل المناحر شربتهن. خويا كل هاي الليالي الفارقتكم، خويا كل هاي الليالي الفارقتكم، والله ما غمضت لي العيون اختكم، والله ما غمضت لي العيون اختكم. عيون قيلهن لا تغمضن لحظة منا لم نشوفن اخوتي. وين النشمي ابو الغيرة؟ لا تقلوني وصلنا الغاضرين. انا اعرف اخواني، انا اعرف اخواني من عطر الزكية. لا تقلوني لا تقلوني وصلنا الغاضرية، انا اعرف اخواني من عطر الزكية. لا حد يدليني لا حد يدليني ولا قلبي ياخذني عليهم اخوتي اخوتي. اسمع اسمع، من زريتهم من زريتهم هاجتي بروحي المآسي وذكرياتي. شنو الذكريات؟ ذاك ثارها ذاك ثارها الخيمة اللي اشتعلت علينا انا وخواتي، هنا شوتني الجمرة وانا افتر ادور عن بناتي، الجمرة وانا افتر ادور عن بناتي. شيخنا هنا أنا اذكر شنو صوتي اول مرة طلعنا بحياتي، خويا صوتي كان ما ينسمع سمعه، وطول كان ما ينشاف شافه. وبعد شكو وذيك آثار الحرام لما ركضنا للشريعة وحرملة بالصوت ردنا، وهجمتي علينا زلمهم وانا عدل صحت حيهم اخوتي اخوتي. المدامع المدامع بي ردت تمشي لليلة الأخيرة. شبيها الليلة الأخيرة يا مولاتي يا زينب؟ شو تقول؟ تقول خيمة عيدنا، خيمة عيدنا، اخواني ملتمين وانا اسم الأميرة، والثاني ليلة ايش صار؟ ذبحوا اخواني وشمر سمانا سيرة. اويلا وخولي واقف يصيح زينب ما بقت عندك عشيرة، يصيح زينب زينب ما بقت عندك، ما بقت عندك عشيرة. أقرأ لك هذا البيت. عندما أرادوا سبي النساء اجت العشاير قالوا أين الأسديات؟ طلعوهن من النسوان. أين التميميات؟ طلعوهن من النسوان. أين الخزرجيات وغيرها من العشائر؟ بقت بس زينب وأخوات زينب واقفة. عاد هنا صاح زينب شمالهن ولا لفونه لا لفونه، بويا كل من عشيرته لفومه، ومن ايد الاعادي طلعوها، بس ظلت الذبحه واخوها اخوها. والمخيم باقي على غبر السوادة، وجدمي من فرت مطبوع برماده، هنا كتفوهن ايديه وروسهم دارت علي. اخوتي اخير جواب اسمع يلا شباب. لا تقلوا لي الغالي.